الجمال اللي في الدنيا كله مع سيفا يسرى ملكة جمال مصر، احنا من غيرك ولا حاجة. يا خبر ما تقولش كده، انتوا حبايبنا كلكم. الريد كاربت من غير يسرى ملهاش طعم. ربنا يحفظك، ميرسي انت اللي كنتك. استعملك المهرجان النهارده، ومين ورا كل الشياكة والجمال ده؟ والله انا لقيت الحدوته دي وهاني عملت مني مكاني نفذها على اجمل. يعني ميرسي يا هنوش. النهارده لسه اول مره لجنه تحكيم استجابه الدوليه كلميني في مصر. بس انا قبل كده فبالنسبه لمصر ده شرف كبير ليا، سعيده ان انا بمثل بلدي. اتمنى اني اكون على قدر المسؤوليه، واتمنى ان انا ابين مصر على حقيقتها لكل الاجانب. دم بيجري جواكي 100% مصريه يا جماعه، بتحب مصر، بتعمل كل حاجه عشان خاطر مصر. طبعا بجد. لا طبعا ازاي ازاي شرف ليا ان انا مصريه. يعني اول مره يعني انا بفتكر انت وجودك في اي مكان بتزرعي الحب في كل حته. ازاي بتقدري ازاي يوصل بصحه مع كل العالم وستيره مصر؟ مفيش حاجه في الدنيا تخليني ما عنديش وقت غير اني اكون مصحه. ايه غير اني زعلان ورحت فوق اللي تعبان.